الفصل التاسع. وبعد ذلك تموت، من صفحة 241 لصفحة 265. ابحث عن الحقيقة لنفسك وسوف أراك هناك. كان هذا آخر ما قاله لي جوش. قاله بطريقة تحكمية، فقد حاول أن يبدو ما قاله عميقا مع السخرية في الوقت نفسه من الناس الذين يحاولون أن تبدو كلماتهم عميقة. كان جوش صديقا من أصدقائي المقربين، وكان ثملا تماما في تلك اللحظة. مررت بأهم لحظة تحول في حياتي عندما كنت في 19 من عمري. أخذني صديقي جوش إلى حفلة في مكان واقع عند إحدى البحيرات إلى الشمال من مدينة دالاس في ولاية تكساس. تلت عليها بيوت صغيرة للإيجار، وتحت بركة السباحة جرف مشرف على البحيرة. كان الجرف صغيرا، ولعل ارتفاعه كان قرابة 10 أمتار، إلا أن ذلك الارتفاع كان كافيا بالتأكيد لأن يجعلك تفكر مرتين قبل أن تقفز إلى البحيرة. وأما في وجود المزيج المناسب من الكحول وضغط الأصدقاء، فإن من الممكن أن يحزم المرء أمره سريعا ويقفز. بعد قليل من وصولنا إلى تلك الحفلة، كنت جالسا مع جوش في بركة السباحة. كنا نشرب البيرة ونتحدث مثلما يتحدث شخصان حريصان على إثبات أنهما ذكرين. تحدثنا عن الشرب وعن الفرق الموسيقية وعن الفتيات، وكذلك عن مختلف الأشياء الممتعة التي فعلناها خلال ذلك الصيف. بعد أن تركنا مدرسة الموسيقى، تحدثنا عن العزف معا في إحدى الفرق وعن الانتقال إلى نيويورك. كان هذا حلما مستحيلا في ذلك الوقت. كنا طفلين فحسب. سألته بعد قليل وأنا أشير برأسي إلى الجرف المشرف على البحيرة: هل القفز من ذلك الجرف ممكن؟ أجابني جوش: نعم، إن الناس هنا يفعلون ذلك طيلة الوقت. وهل ستقفز؟ رفع كتفيه وقال لي: قد أقفز، سوف نرى. افترقنا في وقت لاحق من تلك الأمسية. جذبت انتباه فتاة آسيوية جميلة، كانت تحب ألعاب الفيديو، وهذا ما كان في نظري. كنت غرا مراهقا، شيئا يماثل ربح جائزة اليانصيب. لم تكن الفتاة مهمة بي، لكنها كانت ودودة لطيفة، لا يزعجها أن أتحدث. وهكذا رحت أتحدث. بعد بضع زجاجات من البيرة استجمعت من شجاعتي ما يكفي لأن أسألها إن كانت تريد الذهاب معي إلى البيت لتناول بعض الطعام. وافقت الفتاة على ذلك. سرنا في اتجاه أعلى التلة، فصادفنا جوش نازلا. سألته إن كان راغبا في الطعام، فرفض الفكرة. سألته أين يمكنني العثور عليه بعد ذلك، فابتسم وقال لي: ابحث عن الحقيقة لنفسك وسوف أراك هناك. أومأت برأسي واتخذت مظهرا جادا، ثم أجبته: لا بأس، أراك هناك. كما لو أن كل منا كان يعرف مكان الحقيقة بالضبط، ويعرف كيف يصل إلى ذلك المكان. ضحك جوش وسار نازلا التلة في اتجاه الجرف، فضحكت وتابعت الصعود مع الفتى في اتجاه البيت. لا أتذكر كم بقينا في الداخل، لكني أتذكر أنني خرجت من البيت مع الفتى، فسمعنا صوت صفارات، ولم نجد أحدا من حولنا. لم نجد أحدا في بركة السباحة. رأينا أشخاصا يركضون نازلين في اتجاه الشاطئ الضيق تحت الجرف، وكان هنالك أشخاص قد وصلوا إلى الماء بالفعل. استطعت تمييز شخصين يسبحان في الماء. كان الرؤية صعبة لأن الوقت صار ليلا، ولا تزال الموسيقى مستمرة من غير أن يصغي إليها أحد. أسرعت نازلا في اتجاه الشاطئ، ولم أستنتج شيئا حتى تلك اللحظة، بل كنت ماضيا في التهام الساندويتش الذي معي، وقد استبد بي الفضول لرؤية ما ينظر إليه الجميع. وفي منتصف الطريق نزولا، قالت لي الفتاة الآسيوية الجميلة: أظن أن شيئا فظيعا قد حدث.
عندما بلغنا أسفل التلة سألت شخصا عن جوش. لم ينظر إلي أحد ولم يرحب بي أحد. كان الجميع منشغلا بالنظر إلى الماء. سألتهم من جديد، فلم تستطيع الفتاة ضبط نفسها وبدأت تبكي. عند ذلك قفزت الفكرة إلى ذهني. ظل الغاطسون 3 ساعات يبحثون عن جوش في قاع تلك البحيرة، وقد جاء في تقرير التشريح فيما بعد أن ساقه تشنجت بفعل التجفاف الناتج عن الإفراط في تناول الكحول، إضافة إلى أثر الصدمة عندما قفز من فوق الجرف. كان الظلام مخيما عندما قفز، وكان الماء طبقات من السواد في ظلمة الليل. لم يستطع أحد رؤية مصدر صراخاته التي ارتفعت تطلب النجدة. لم يميزوا شيئا غير صوت تخبطه بالماء، الصوت فقط. قال لي أبواه فيما بعد أنه لم يكن ماهرا في السباحة. لم أكن أعرف هذا. لم أستطيع البكاء على جوش إلا بعد 12 ساعة. كنت في سيارتي عائدا إلى البيت في أوستن صبيحة اليوم التالي. اتصلت بأبي فأخبرته بأنني لا أزال قريبا من دالاس وأنني سوف أتأخر على العمل. كنت أعمل لديه في ذلك الصيف. سألني أبي: لماذا؟ ماذا حدث؟ هل كل شيء على ما يرام؟ انفجرت باكيا في تلك اللحظة، وسالت دموعي نحيب وصراخ ومخاط. أوقفت السيارة إلى جانب الطريق وظللت أبكي وأنا منغمس وأنا ممسك بذلك الهاتف مثلما يبكي الصبي الصغير أمام أبيه. أصابني اكتئاب عميق في ذلك الصيف. أظنني أصبت بالاكتئاب قبل تلك المرة، لكن ذلك كان مستوى جديدا تماما من انعدام المعنى. كان حزني عميقا إلى حد جعلني مؤلما حتى من الناحية الجسدية. كان الناس يأتون إلي ويحاولون رفع معنوياتي، فأظل جالسا أستمع إليهم وهم يقولون لي تلك الأشياء الصحيحة، ويتحدثون عن ضرورة تجاوز المحن وعن الطريقة الفضلى لذلك. كنت أشكرهم وأقول لهم أنهم في غاية اللطف لأنهم يهتمون بي ويأتون إلي، ثم أبتسم ابتسامة مزيفة وأكذب فأقول لهم أنني أتحسن، لكنني لم أكن أشعر بشيء في أعماق نفسي. وبعد ذلك ظللت 4 شهور أحلم بجوش، أحلام أراها فيها معي، فنتحدث بحرارة عن الحياة والموت، إضافة إلى أشياء متنوعة لا معنى لها. حتى تلك النقطة في حياتي لم أكن أكثر من طفل عادي تماما، من أطفال الطبقة الوسطى، كسول، غير مسؤول، قلق من الناحية الاجتماعية، مع إحساس عميق بقلة الأمان. أما جوش فكان شخصا كنت أنظر إليه نظرة احترام من نواحي كثيرة. كان أكبر مني سنا، وأكثر مني ثقة، وأوسع مني تجربة، وأكثر قبولا للعالم من حوله، وأكثر انفتاحا عليه. في واحد من أحلامي الأخيرة مع جوش رأيت نفسي جالسا معه في حوض جاكوزي. نعم، أعرف أن هذا يبدو شيئا غريبا، وعندما قلت له شيئا من قبيل يؤسفني حقا أنك مت، فضحك. لست قادرا على تذكر الكلمات التي قالها لي في الحلم، لكنها كانت شيئا مثل: لماذا يهمك موتي طالما أنك لا تزال خائفا من الحياة؟ فاستيقظت باكيا. كنت جالسا مع أمي على الأريكة في يوم ما من ذلك الصيف، وكنت أحدق فيما يطلقون عليه اسم الخواء، فأرى العدم الذي لا نهاية له ولا سبيل إلى فهمه، حيث اعتدت إلى أن أجد صداقة جوش. في تلك اللحظة جاءني إدراك مفاجأة بأنه إذا لم يكن هنالك حقا سبب لفعل أي شيء، فما من سبب أيضا لعدم فعل أي شيء. ففي مواجهة حتمية الموت لا مبرر أبدا لأن يستسلم المرء أمام جوفه أو حرجه أو شعوره بالخجل، لأن الأمر كله ليس أكثر من قبضة من اللا شيء. إذا أمضيت القسم الأكبر من حياتي القصيرة
في تجنب ما هو مؤلم ومزعج، فهذا يعني أنني أتجنب أن أكون حيا. في ذلك الصيف أقلعت عن الماريجوانا والسجائر وألعاب الفيديو. تركت أيضا أوهامي السخيفة عن أنني سأصبح نجما من نجوم الروك، وتركت مدرسة الموسيقى وانتسبت إلى الجامعة. بدأت أذهب إلى صالة التمرينات الرياضية وخفضت وزني. صار لي أصدقاء جدد، وصارت لي أول صديقة وللمرة الأولى في حياتي. بدأت أهتم بدروسي، ففاجأني اكتشاف أنني قادر على درجات جيدة عندما أولي الأمر ببعض الاهتمام. وفي الصيف التالي تحديت نفسي لأرى إن كنت أستطيع قراءة 50 كتابا في 50 يوم، وقد نجحت في هذا. ثم انتقلت في السنة التي بعدها إلى الجامعة ممتازة في الناحية الأخرى من البلاد، حيث تفوقت للمرة الأولى في حياتي كلها. توفقت دراسيا واجتماعيا. لقد شكل موت جوش النقطة التي استطيع تحديدها بأكبر قدر من الوضوح في حياتي. إنها النقطة التي أقول قبلها وبعدها. كنت قبل تلك المأساة شخصا معدوم الطموح تسكنه الأوهام، وكنت شخصا محبوسا ضمن هاجس خيالاتي عن نظرة العالم إلي. وأما بعد المأساة فقد تحولت إلى شخص جديد، مسؤول، مجد، محب للمعرفة. ظلت لدي تلك الأحاسيس بقلة الأمان وكل الأشياء التي ترافق ذلك مثلما نحن جميعا، لكنني صرت الآن مهتما بما هو أكثر أهمية من الأشياء التي تثير قلقي ومخاوفي. لقد كان الفرق الكبير. أمر غريب أن يكون موت شخص ما قد منحني الإذن بأن أعيش أخيرا. لعل أسوأ لحظة في حياتي كانت أيضا تلك اللحظة التي حولتني أكثر من أي لحظة أخرى. الموت يخيفنا، ولأنه يخيفنا فإننا نتجنب التفكير فيه والحديث عنه، بل نتجنب حتى الإقرار به أحيانا، حتى عندما يصيب شخصا قريبا منا. لكن الموت بطريقة غريبة هو الضوء الذي يقاس به ظل معنى الحياة كلها. ولولا وجود الموت لبدأ لنا كل شيء معدوم الأهمية، وصارت القيم والمقاييس كلها صفرا، شيئا يتجاوز أنفسنا. كان أرنست بيكر شخصا منبوذا في العالم الأكاديمي. أحرز شهادة الدكتوراه في الأنثروبولوجيا سنة 1960، وقد قارن بحثه بين الأساليب غير التقليدية في بوذية زين وبين التحليل النفسي. في ذلك الوقت كان مذهب الزين يعتبر شيئا يليق باللاهبين ومدمني المخدرات، وكان التحليل النفسي الفرويدي يعتبر شكلا من أشكال الشعوذة النفسية باقيا من العصر الحجري. وخلال وظيفته الأولى عندما عمل مدرسا مساعدا في الجامعة، سرعان ما وجد بيكر نفسه بين الأشخاص ينكرون أساليب علم النفس باعتبارها شكلا من أشكال الفاشية. كانوا يعتبرون ذلك شكلا غير علمي من أشكال القمع الواقع على الضعفاء. وكانت المشكلة أن رئيس بيكر في العمل كان واحدا من علماء النفس، وهذا شيئا يشبه أن تقارب رئيسك بهتلر وأنت لا تزال في بداية عملك. وكما يمكنك أن تتخيلوا، سرعان ما طرد بيكر من عمله. وهكذا حمل بيكر أفكاره الجدية وارتحل بها إلى حيث يمكن أن تكون مقبولة، مدينة بيركلي في كاليفورنيا. لكن عمله هناك لم يستمر طويلا، إلا أن ميول بيكر المعادية للمؤسسة لم تكن الشيء الوحيد الذي أوقعه في المتاعب، بل إن أسلوبه القديم في التعليم ساهم في ذلك أيضا. كان يستخدم شكسبير لكي يشرح علم النفس، وكان يستخدم نصوصا من علم النفس لكي يشرح الأنثروبولوجيا، ويستعين بمعلومات الأنثروبولوجيا ليشرح علم الاجتماع. كان يرتدي ملابس الملك لير، ويقوم في غرفة الصف بحركات تشبه حركات المبارزة بالسيف، ويلقي أحاديث سياسية طويلة لا علاقة لها بمحتوى دروسه. أحبه طلبته كثيرا، وكرهه بقية المدرسين. وبعد أقل من سنة
وجد نفسه مطرودا من جديد. عمل بيكر بعد ذلك في جامعة سان فرانسيسكو الحكومية، حيث استطاع الاستمرار في وظيفته أكثر من سنة، لكن الجامعة استدعت قوات الحرس الوطني عندما انفجرت الاحتجاجات الطلابية على حرب فيتنام ووقعت أحداث عنف. وعندما اتخذ بيكر صف الطلاب وشجب علنا ما فعله الرئيس الجامعة، شبهه بهتلر وقال تلك الأشياء كلها، وجد نفسه مطرودا من عمله. تنقل بيكر بين 4 وظائف خلال 6 سنوات، ثم أصابه سرطان القولون قبل طرده من العمل الخامس. كانت حالته سيئة فعلا، وقد ظل ضريح الفراش بضع سنوات بعد ذلك، وكان أمله في الشفاء ضئيل. وهكذا قرر بيكر أن يكتب كتابا سوف يكون كتابه عن الموت. مات بيكر سنة 1974، لكن كتابه إنكار الموت فاز بجائزة بوليتزر، وصار واحدا أكبر الأعمال الفكرية أثرا خلال القرن العشرين، لأنه أحدث زهرة في مجال علم النفس والأنثروبولوجيا، إضافة إلى تقديمه أطروحات فلسفية عميقة لا تزال تتمتع بأثرها الواسع إلى اليوم. يطرح كتاب إنكار الموت فكرتين أساسيتين: 1. الإنسان كائن فريد من حيث أنه الحيوان الوحيد القادر على تصور نفسه والتفكير فيها بشكل مجرد. لا تجلس الكلاب هنا وهناك قلقة على حياتها المهنية، ولا تفكر القطط في الأخطاء التي ارتكبتها في الماضي، ولا تتساءل عما كان يمكن أن يحدث لو أنها فعلت شيئا ما بطريقة مختلفة، ولا تدور بين القردة مجالات حول احتمالات المستقبل، ولا تتساءل سمكة إن كانت بقية السمك ستحبه أكثر لو أنها زعانفها أطول مما عليه. وأما نحن البشر فإننا ننعم بقدرة على تخيل أنفسنا في حالات افتراضية، وعلى تأمل الماضي والمستقبل وتخيل واقع آخر أو وضع آخر يمكن أن تكون الأشياء مختلفة فيه. ويقول بيكر أننا كلنا نتيجة هذا القدرة العقلية الفريدة، ندرك حتمية موتنا عند نقطة ما، وبما أننا قادرون على تصور نسخة أخرى من الواقع، فإننا أيضا الجنس الوحيد القادر على تخيل واقع لا نكون موجودين فيه. بسبب هذا الإدراك لدينا ما يطلق عليه بيكر اسم رعب الموت، وهو قلق وجودي عميق يستنبط كل ما نفكر فيه وكل ما نفعله. 2. تبدأ فكرة بيكر الثانية من أطروحة مفادها أن لنا نفسين من حيث الأساس. النفس الأول هي النفس الجسدية، النفس التي تأكل وتنام وتشخر وتتغوط. وأما النفس الثانية فهي نفسنا المتخيلة أو المكونة من أفكار إن هويتنا أو كيف نرى أنفسنا. يبني بيكر حجته على النحو التالي: يدرك كل واحد منا عند مستوى ما أو نفسه الجسدية سوف تموت آخر الأمر، وهذا يعني أن الموت حتمي، وهذه الحتمية تخيفنا كثيرا على مستوى غير واعد. من هنا وحتى نعوض عن خوفنا من الخسارة المحتومة لنفسنا الجسدية، نحاول إنشاء نفس متخيلة قادرة على العيش إلى الأبد. هذا هو السبب الذي يجعل الناس مهتمين كثيرا بوضع أسمائهم على المباني والتماثيل وعلى الكتب أيضا، وهذا ما يجعلنا نشعر بالحاجة إلى قضاء وقت طويل لنغرسه للإنسان الآخرين وللأطفال خاصة، أملا في أن يدور تأثيرنا فيهم، أي نفسنا المتخيلة، إلى ما بعد فناء نفسنا الجسدية المادية. وتكون آمالنا معقودة على أن هنالك من يتذكرنا ويقرنا ويجلنا بعد أن تكف نفسنا الجسدية عن الوجود بعد زمن طويل من توقف نفسنا الجسدية عن الوجود. يطلق بيكر على هذا المسعى اسم مشروعنا للخلود، الذي يسمح لنفسنا المتخيلة بالعيش زمنا طويل بعد نقطة موتنا الجسدي. وهو يقول أن الحضارات البشرية كلها ليست أكثر من نتيجة لمشاريع الخلود هذه. المدن، الحكومات والمنشآت والسلطات القائمة اليوم
هي كلها مشاريع خلود أقامها رجال ونساء عاشوا قبلنا، إنها الباقية من أنفسهم المتخيلة التي امتنعت على الموت. لا يقل أثر ونفوذ أسماء بعض الأنبياء والقادة والأدباء في يومنا هذا عما كان لهم من أثر ونفوذ في حياتهم إن لم يكن أكثر. ها هنا مكمن الفكرة كلها، وسواء كان الأمر من خلال إتقان من الفنون أو علم من العلوم، أو فتح أرض جديدة، أو اكتساب ثروة هائلة، أو إنشاء أسرة كبيرة متحابة يمكن أن تستمر أجيالا بعد الموت مؤسسها، فإن كل ما في حياتنا من معنى ناجم عن هذه الرغبة الأصلية إلا في ألا نموت أبدا. إن الدين والسياسة والرياضة والفن والاختراعات التكنولوجية كلها نتيجة مشاريع البشر للخلود. ويذهب بيكر إلى القول أن الحروب والثروات وحالات القتل الجماعي تحدث عندما تصطدم مشاريع الخلود لدى مجموعة من البشر بمشاريع الخلود لدى مجموعة أخرى، ويجري تبرير قرون من الاضطهاد وسفك دماء الملايين بأن كان دفعا عن مشروع الخلود الخاص بمجموعة بشرية ما بمواجهة مشروع الخلود الخاص بمجموعة بشرية أخرى. وأما حين تفشل مشاريعنا للخلود، وعندما يضيع المعنى، وعندما يبدو أفق بقاء نفسنا المتخيلة بعد فناء نفسنا الجسدية مستحيلا أو مستبعدا، فإن الرعب الموت يصيبنا قلق رهيب بسبب الاكتئاب ويستولي على عقولنا. من الممكن للصدمات الكبيرة أن تسبب هذا، ومن الممكن أن يسبب شعورنا بالخجل وبأن المجتمع لا يقيم لنا اعتبارا، كما يشير بيكر إلى أن الأمراض العقلية يمكن أيضا أن تكون سببا في هذا. إن كنت لم تنتبه بعد، فإن مشاريع الخلود هذه هي قيمنا، إنها ما يقيس المعنى والقيمة في حياتنا، وعندما تفشل قيمنا فإننا نفشل أيضا. أتحدث هنا من الناحية النفسية. ما يقوله بيكر هو في جوهره أننا مدفونون جميعا بالخوف من الإفراط في الاهتمام بأشياء كثيرة، لأن اهتمامنا بشيء ما هو ما يلهينا عن الواقع وعن حتمية موتنا، كما أن عدم الاهتمام بأي شيء على الإطلاق يعادل الوصول إلى حالة شبه روحانية من قبول عدم دوام وجودنا نفسه. في تلك الحالة يصير احتمال وقوع الأمر في أشكال كثيرة من الشعور الزائد والاستحقاق أمر قليل الاهتمام، أمر قليل الاحتمال إلى حد بعيد. وفي آخر المطاف توصل بيكر إلى إدراك جديد مفاجئ عندما كان على فراش الموت. المشكلة كامنة في مشاريع الخلود لدى الناس وليست في الحلول التي يوصلون إليها، فبدلا من محاولة تنفيذ تلك المشاريع عن طريق القوة القاتلة غالبا وعن طريق فرض نفوسهم المتخيلة على العالم، فإن على الناس أن يضعوا نفوسهم المتخيلة موضع التساؤل، وأن يحاولوا قبول حقيقة أنهم سيموتون. يطلق بيكر على هذا اسم الترياق المر، ويحاول تقبله بنفسه وهو يواجه موته الوشيك. صحيح أن الموت أمر سيء، لكنه محتوم. من هنا فإن علينا ألا نحاول تجنب هذا الإدراك، بل إن نتصالح معه إلى أقصى حد نستطيعه. فعندما تصير حقيقة موتنا مريحة لنا، وهو جذر خوفنا كله، وهو القلق الخفي الكامن الذي يحرك كل ما في حياتنا، طموحات تافهة، تصير قادرين على اختيار قيمنا بحرية أكبر من غير أن يقينا سعينا غير المنطقي خلف الخلود، فنتحرر من نظرتنا الديمقراطية الخطرة. الجانب المشرق للموت أخطر من حجر إلى آخر، وأتسلق بثبات، وتتقلص عضلات ساقاي وتؤلمني. وفي هذه الحالة التي تشبه النشوة، الحالة النابعة من الجهد الجسدي المتكرر البطيء، أجد نفسي أقترب من القمة. تصير السماء واسعة عميقة، وأنا وحدي الآن، رفاقي خلفي بمسافة كبيرة يلتقون صورا للمحيط. وأخيرا أتسلق جلمود صخر فينفتح المشهد كله أمامي.
أستطيع الآن الرؤية من هنا حتى الأفق اللامتناهية. أحس كأنني أنظر إلى آخر الأرض، حيث يلتقي الماء بالسماء، حيث يلتقي الأزرق بالأزرق. تعصف الريح من حولي وتزعق. أرفع رأسي وأنظر، كل شيء متألق، كل شيء جليل. إنني في رأس الرجاء الصالح في جنوب أفريقيا، وهذه هي النقطة التي ظن الناس يوما أنها آخر نقطة في أفريقيا من الجهة الجنوبية، وآخر نقطة في العالم. إنه مكان مضطرب، مكان كله عواصف ومياه غادرة، مكان شهد قرونا من التبادل والتجارة والنشاط البشري، وهو مكان الأمل الأخير يا للمفارقة. هنالك قول مأثور في اللغة البرتغالية، وهو يعني أنه يدور حول رأس الرجل الصالح، والمفارقة في هذه العبارة أنها تتحدث عن حياة الإنسان عندما تكون في آخر مراحلها، بمعنى أنه صار غير قادر على إنجاز المزيد. أخطو فوق الصخور في اتجاه الأزرق، تاركا لاتساع تلك الزرقاء أن يحيط بمجال رؤيتي كله. إنني أتعرق لكنني أشعر بالبرد، وأنا مستثار وسعيد لكني متوتر. أهذا هو الأمر؟ الريح تصفع أذني، تمنعني من سماع أي شيء، إلا أنني أرى الحافة هناك حيث تلتقي الصخور بالعدم. أتوقف ثم أظل لحظة ساكنا في مكاني بعيدا عن تلك الحافة 10 أمتار. أستطيع رؤية المحيط في الأسفل، أمواجه تضرب الجروف والزبد يعلو فوقها، أمواج متمددة أميالا في كل الجهات، تيارات مائية غاضبة تصارع تلك الجدران التي لا سبيل إلى اختراقها. وأمامي منحدر شبيه رأسي لا يقل ارتفاعه فوق المياه التي في الأسفل عن 500 متر، وإلى يميني أرى السائحين متناثرين عند شاطئ البحر في الأسفل، يلتقون صورا ويتجمعون هنا وهناك مثل أسراب من النمل. إلى يساري آسيا، ومن أمامي السماء، ومن خلفي كل ما أملت فيه وأتيت به معي. ماذا لو أن هذا كل ما هناك؟ ماذا لو أن هذا كل ما هو موجود؟ انظر من حولي، إنني وحدي، أخطو خطوتي الأولى في اتجاه حافة الجرف. يبدو الجسم البشري كما لو أنه مزود برادار طبيعي يرصد الأوضاع المفضية إلى الموت. فعلى سبيل المثال، عندما تصير على مسافة 3 أمتار من حافة أحد الجروف، حافة من غير سياج واق، يسري في جسدك كله نوع من التوتر، يتصلب ظهرك ويتحبب جلدك، تصير عيناك شديدتي التركيز على كل تفصيل من تفاصيل ما يحيط بك، وتشعر كأن قدميك مصنوعتين من صخر، كأن مغناطيسا خفيا ضخما يشد جسمك برفق إلى الخلف إلى حيث الأمان. لكن أقاوم ذلك المغناطيس وأجر قدمي الصخرتين مقتربتان من الحافة على مسافة 1 متر. ينظم دماغك إلى تلك الحوقة. أنت قادر الآن لا على رؤية حافة الجرف فحسب، بل على رؤية صفحة الجرف نفسها إلى الأسفل. مشهد يحرض مختلف التصورات غير المرغوب فيها عن التعثر والسقوط والتدحرج في هاوية الموت المتلاطمة في الأسفل. والمسافة بعيدة حقا، يذكرك دماغك بهذا، إنها بعيدة حقا. ماذا تفعل يا صاحبي؟ توقف عن الحركة، توقف. أقول لعقلي أن يصمت وأتابع تقدمي البطيء. عندما تصير المسافة أقل من 1 متر، يصير جسمك كله في حالة تهب شديد. يكفي الآن أن تتعثر بشريط حذائك فتسقط مجتازا. هذه المسافة البسيطة التي تفصلك عن نهاية حياتك، وتحس أن هبة ريح قوية يمكن أن تقذف بك طائرا في تلك الأبدية حيث يتلقى الأزرقان. ترتعش ساقاي، ترتعش يداك أيضا، ويرتعش صوتك إن أردت
القول لنفسك أنك لا تريد القفز إلى حتفك. هذه المسافة الصغيرة الباقية هي الحد المطلق النهائي لمعظم الناس. إنها كافية لأن تسمح لك بانحناء وإلقاء نظرة سريعة على القاع، لكنها لا تزال بعيدة إلى الحد الذي يسمح لك بالإحساس أنك لست في خطر حقيقي بعد، وأنك لست موشكا على قتل نفسك بعد. إن الوقوف على هذه المسافة القريبة من حافة الجرف، حتى لو كان جرفا جميلا ساحرا مثل رأس الرجاء الصالح، يطلق إحساسا مسكرا بالدوار، ويهدد بأن يجعلك تستفرغ آخر وجبة تناولتها. أهذا كل ما هناك؟ وهل صرت أعرف كل ما سأعرفه في حياتي كلها؟ أخطو خطوة أخرى، خطوة صغيرة جدا، ثم صغيرة جدا بعدها. صارت المسافة نصف مترا الآن. ترتجف ساقاي المتقدمة عندما أضع وزني جسمي عليها. أتابع تقدم، أقاوم المغناطيس، أقاوم عقلي، أقاوم غريزة البقاء كلها. صارت المسافة 30 سنتيمترات وأنا أنظر مباشرة إلى صفحة الجرف في الأسفل. تنتابني رغبة مفاجئة في الصراخ، وينكمش جسدي وينخفض بفعل غريز. يريد حماية نفسي من شيء متخيل يصعب تفسيره. تصير الريح أشبه بعاصفة من البرد. تأتي الأفكار كأنها لكمات متلاحقة خاطفة. تحس نفسك عائما عندما تصير المسافة 30 سنتيمترات، وأينما نظرت إلى صوب الأسفل تحس نفسك قد صرت جزءا من السماء نفسها، وتظن في تلك اللحظة أنك سوف تسقط. أجثو إلى الأرض لحظة وأحبس أنفاسي، أستجمع أفكاري، أرغم نفسي على النظر إلى الأسفل، إلى الماء الذي يطرب الصخور من تحتي، ثم أنظر إلى يميني من جديد، إلى النملات الصغيرة تدور من حول اللفات التي في الأسفل، وتلتقط الصور وتجري خلف الباصات السياحية. لا فرصة أبدا لأن يراني أحد منهم. هذه الرغبة في لفت الانتباه رغبة غير عقلانية على الإطلاق، لكن الأمر كله غير عقلاني، وبالطبع فإن من المستحيل تمييزي هنا في الأعلى. وحتى لو لم يكن تمييزي مستحيلا، فما من شيء يستطيع هؤلاء الناس البعيدون قوله أو فعله. لا أسمع غير الريح. أهذا هو. يرتعد جسدي ويصير الخوف بهيجا معميا. أركز ذهني وأجعل أفكاري تصفو في نوع من التأمل. ما من شيء يجعلك حاضرا منتبها أكثر من أن تكون على مسافة سنتيمترات فقط من موتك. انهض واقفا وانظر من جديد. فأجد نفسي أبتسم. أذكر نفسي بأن لا مشكلة أبدا في الموت، إن لهذه الرغبة في الموت، بل حتى التحرش المفرط بالموت، جذور عتيقة جدا. كان الرواقيون في اليونان وروما القديمتين يحثون الناس على تذكر الموت في كل وقت، حتى يصيروا قادرين على الاحتفاء بالحياة أكثر، وعلى البقاء متواضعين في مواجهة مشقات الحياة كلها. وفي أشكال كثيرة من الديانات البوذية كثيرا ما يجري تعليم ممارسة التأمل باعتباره وسيلة يحضر بها الإنسان نفسه للموت وهو لا يزال على قيد الحياة. يعبر جعل المرأة ذاته تنحل وتذوب في العدم الواسع، بلوغ حالة النيرفانا، حالة الاشراق، جولة تجريبية في اجتياز الحد الفاصل وبلوغ الناحية الأخرى. بل إن مارك توين نفسه، ذلك الأحمق كثير الشعر الذي جاء إلى الأرض ثم غادرها ممطيا مذنب هالي، يقول إن الخوف من الموت نابع من الخوف من الحياة، والإنسان الذي يعيش ملء حياته يكون مستعدا للموت في أي لحظة. أنحني عند حافة الجرف وأميل إلى الخلف قليلا. أضع راحتي يدي على الأرض من خلفي، وأخفض مؤخرتي ببطء حتى تلامس الأرض، ثم أزلق إحدى قدمي تدريجا حيث تتجاوز حافة الجرف،
هنالك صخرة صغيرة ناتئة تحت الحافة، أضع قدمي عليها ثم أزلق قدمي الثانية فأضعها على حافة البارزة نفسها. أجلس هنالك لحظة مائلا إلى الخلف مستندا على كفي. الريح تعبث بشعري. صار القلق محتملا الآن، طالما بقي نظري مركزا على خط الأفق، وعندها أجلس منتصبا وأنظر إلى أسفل الجرف من جديد. ينبع الخوف مرة أخرى ويسري على امتداد عمودي الفقري فيكهرب أطرافي ويجعل تركيز عقلي كله منصبا على الموضع الدقيق لكل جزء من جسدي. لكن سنتيمتر من جسدي يكون الخوف خانقا بعض الأحيان، لكني أفرغ أفكاري كلها خنقني وأركز انتباهي كله على قعر الجرف من تحتي، وأرغم نفسي على التحديق في نهايتي الممكنة، ثم أقر بأنها موجودة. إنني جالس على حافة العالم، على أقصى النهاية الجنوبية لقارة إفريقيا، على بوابة الشرق. كان إحساسا منعشا بهيجا. يمكنني الإحساس بالأدرينالين يسري في جسدي. لم يسبق لي في حياتي كلها أن جعلني بقائي ساكنا إلى هذا الحد، متحفزا إلى هذا الحد. أعيش هذه النشوة كلها، أصغي إلى الريح وأراقب المحيط وأنظر إلى نهاية الأرض، ثم أضحك مع الضوء مع كل من يلامس إحساسك بأنك جيد. إن مواجهة حقيقية بنائنا أمر في غاية الأهمية، لا يزيل عنا كل ما في حياتنا من قيم تافهة سطحية هشة، وفي حين ينفق أكثر الناس أيامهم في الجري خلف دولار إضافي، أو خلف زيادة شهرتكم واهتمام الناس بهم ولو قليلا، أو خلف مزيد من التأكيد على أنهم محقون أو على أنهم محبوبون، فإن الموت يفاجئنا كلنا بسؤال أكثر إيلاما بكثير وأكثر أهمية بكثير: ماذا سنترك من بعدك؟ كم سيكون العالم مختلفا، وكم سيكون أفضل عندما تنتهي حياتك؟ ما الأثر الذي ستتركه؟ وما العلامة التي ستتركها فيه؟ وما الأثر الذي ستكون فيه سببته؟ يقولون أن رفة جناح فراشة في إفريقيا يمكن أن تسبب إعصار في فلوريدا، فما الأعاصير التي ستتركها بعدك؟ لقد أشار بيكر إلى إمكانية القول أن هذا السؤال هو السؤال الوحيد الهام حقا في حياتنا كلها، إلا أننا نتجنب التفكير فيه لأن سؤال صعب، ونتجنب التفكير فيه لأنه سؤال مخيف، ونتجنب التفكير فيه لأننا لا نمتلك أي فكرة عما نفعله في هذه الحياة. وعندما نتجنب هذا السؤال فإننا نسمح لقيم ثانوية بغيضة بأن تخطف عقولنا وتسيطر على طموحاتنا ورغباتنا. فمن غير الاعتراف بالموت الذي يحدق فينا دائما، يبدو لنا السطحي هاما، ويبدو لنا الهام سطحيا. الموت هو الشيء الوحيد الذي نستطيع أن نكون على يقين منه، لأنه هكذا فمن الواجب أن يكون بوصلة تستعين بها في توجيه قيمنا الأخرى وقراراتنا الأخرى كلها. إنها الإجابة الصحيحة على جميع الأسئلة التي يجب أن تطرحها، لكننا لا نطرحها. والسبيل الوحيد لأن تحس راحة تجاه الموت هو أن تفهم نفسك، وأن ترى نفسك كما لو أنك شيئا أكبر من نفسك، وأن تختار القيم التي تمتد إلى ما بعد زمنك. أنت نفسك قيم بسيطة مباشرة يمكنك التحكم بها، ويمكنها التسامح مع فوضى العالم من حولك. هذا هو الجذر الأول لكل سعادة. وسواء كنت تحب الإصغاء إلى أرسطو، أو إلى علماء النفس في جامعة هارفارد، أو إلى يسوع المسيحي، أو إلى فرقة بيلدز، فسوف تجدهم جميعا يقولون لك أن السعادة تأتي من الشيء نفسه، الاهتمام بالشيء أكبر من نفسك، والإيمان بأنك عنصر مكون من كل أكبر منك بكثير، وبأن حياتك ليست أكثر من عملية جزئية تحدث ضمن عملية كبرى لا سبيل إلى فهمها. هذا هو الإحساس الذي يجعل
الناس يذهبون إلى دور العبادة، وهو ما يجعلهم يخضعون الحروب، وهذا ما يجعلهم ينشؤون عائلات ويجمعون المدخرات التقاعدية ويبنون الجسور ويخترعون الهواتف المحمولة. إنه هذا الإحساس الغامر بأنك جزء من شيء أكبر منك وأكثر منك معرفة، هذا ما يسلبنا إياه الشعور الزائد بالاستحقاق. فلهذا الشعور بالاستحقاق قدرة على امتصاص انتباهك كله إلى داخلك، فيجعلك تحس كما لو أنك مركز مشكلاتك الكون كلها، وأنك من يعاني المظالم كلها، وأنك من يستحق العظمة كلها دونا عن الجميع. ولأن الشعور الزائد بالاستحقاق مغر إلى هذا الحد، فهو يعزلنا عن غيرنا، ينقلب فضولنا تجاه العالم، وتنقلب إيثاراتنا بفعل هذا العالم رأسا على عقب، فتنعكس ما فينا من تحامل وانحياز ورفض، ونلقيه على كل شخص نلتقيه وكل حدث نعيشه. قد يكون هذا مغريا، وقد يكون جذابا، وقد يمنحنا إحساسا طيبا بعض الوقت، بل قد يفتح لنا أبوابا كثيرة، لكنه سم للروح. هذه الآليات هي الوباء الذي يصيبنا الآن. نحن في حالة رخاء مادي، لكننا نتعذب نفسيا على نحو ضحل منخفض السوية. يتخلى الناس عن كل مسؤولية، ويطالبون المجتمع بأن يراعي مشاعرهم وحساسياتهم. يتمسك الناس بيقينيات عشوائية، ثم يحاولون فرضها على الناس الآخرين ولو بالعنف، وذلك باسم قضية محقة مخترعة ما. وينغمس أناس أسكارهم إحساس زائف بالتفوق على الآخرين في حالة من الشلل والثبات، لخوفهم من محاولة فعل شيء ذي قيمة ثم الفشل فيه. أدى إفساد العقل الحديث بالدلالة إلى وجود بشر يشعرون بأنهم يستحقون شيئا من غير أن يكسبوا ذلك الشيء، بشر يشعرون بأن شيئا ما حق لهم من غير أن يضحكوا من أجل ذلك الشيء. إنهم بشر يقدمون أنفسهم على أنهم خبراء ورواد أعمال مخترعون ومجددون وأصحاب عقول مستقلة ومدربون للناس، من غير أن تكون لديهم أي تجربة حقيقية في الحياة. وهم لا يفعلون هذا لأنهم يرون أنفسهم أكبر من الآخرين، بل يفعلونه لأنهم يشعرون بالحاجة إلى أن يكون كبارا أو أن يكون مقبولين في عالم يحتفل إلا بما هو استثنائي متفوق. تخلط ثقافتنا اليوم بين النجاح العظيم واستقطاب انتباه عظيم، مفترضة أنها شيء واحد، لكنهما ليسا شيئا واحدا. إنك شخص عظيم، إنك عظيم حقا، سواء أدركت هذا أو لم تدركه، وسواء أدركت غيرك أو لم تدركه. لست عظيما لأنك اخترعت تطبيقا من أجل هاتف آيفون، ولا لأنك تمكنت من إنهاء دراستك قبل الآخرين بسنة، ولا لأنك اشتريت لنفسك زورقا حديثا فاخرا. ليست هذه الأشياء ما يحدد العظمة. أنت عظيم بالفعل لأنك قادر على مواجهة ما لا نهاية له من التشوش، وفي مواجهة الموت المحتوم قادرا على مواصلة اختيار ما توليه اهتمامك وما لا توليه اهتمامك. هذه الحقيقة وحدها، هذا التفصيل البسيط لقيمك أنت في الحياة، هو ما يجعلك جميلا، وهو ما يجعلك ناجحا، وهو ما يجعلك محبوبا بالفعل. حتى إذا لم تدرك هذا، حتى إذا كنت تنام في العراء، حتى إذا كنت جائعا، وأنت أيضا ستموت لأن الحظ ابتسم لك فعشت. قد لا تحس هذا لأن عليك أن تذهب في وقت ما فتقف على حافة جرف، فلعلك تحسه عند ذلك. كتب بوكو فيكسي ذات يوم: سوف نموت جميعا، سنموت كلنا. يا لهذا السيرك، هذا وحده كاف لأن يجعل الواحد منا يحب الآخر، لكننا لا نفعل هذا. إن توافه الحياة تداعب أحاسيسنا، وهي تصيبنا بالذعر أيضا. نحن بشر يأكلهم اللا شيء. عندما أتذكر تلك الليلة إلى جانب البحيرة، عندما كنت أنظر إلى جسد صديق جوش وقد أخرجه المسعفون من الماء، أتذكر كيف رحت أنظر في ظلمة ذلك الليل، فأرى كيف تذوب أناي فيها ذوبا بطيئا.
علمني موت جوش أكثر بكثير مما كنت أدركه أول الأمر. نعم، لقد ساعدني في أن أتدارك أمري، في أن أتحمل مسؤولية اختياراتي، وفي أن أسير خلف أحلامي بقدر أقل من الخجل وبقدر أقل من المثبطات. لكن هذا كله كان ناتج جانبية لدراسة أكثر عمقا وأهمية. كان ذلك الدرس كما يأتي: لا ينبغي أن نخشى شيئا أبدا. وقد كان تذكير نفسي بموتي تكرارا على مر السنين، سواء عن طريقة التأمل أو عن طريقة قراءة الفلسفة أو عن طريق فعل أشياء مجنونة من قبيل الوقوف على حافة جرف في جنوب أفريقيا. الشيء الوحيد الذي ساعدني على إبقاء هذا الإدراك في مركز تفكيري دائما هذا القبول لموتي، وهذا الإدراك لهشاشتي هو ما جعل كل شيء أكثر سهولة، وهو ما جعلني أتخلص من كل إدمان كان عندي، وأحدد هويتي، وأواجه شعور الزائد بالاستحقاق، وأقبل المسؤولية عن مشكلاتي. هكذا مضيت أكافح مخاوفي وقلقي، وأقبل فشلي وكل رفض يواجهني. بدأ هذا كله أقل ثقلا من خلال تفكيري في موتي. كلما حدقت في الظلمة أكثر، كلما صارت الظلمة أكثر ضياء، وكلما صار العالم أكثر هواء، وكلما صارت مقاومتي اللاواعية تجاه أي شيء أقل من ذي قبل. بقيت بضع دقائق جالسا هناك عند حافة الجرف متشربا كل شيء، وعندما قررت النهوض أخيرا مددت يدي إلى الخلف، ثم جذبت نفسي مبتعدا عن الحافة، وبعدها وقف ببطء. تفقدت الأرض من حولي حتى أتأكد من عدم وجود حجر يمكن أن أتعثر به فأقع، وبعد تيقني من أنني في أمان بدأت أسير عائدا إلى الواقع. 5 خطوات، 10 خطوات، جسدي يستبعد نفسه مع كل خطوة. صارت خطواتي أكثر خفة، وتركت مغناطيس الحياة يجذبني إليه من جديد. بعد أن تجاوزت بضع صخور وعدت إلى الطريق الرئيسي، انتبهت فرأيت رجلا ينظر إلي. توقفت ونظرت في عينه. قال لي: لقد رأيتك جالسا على الحافة هناك. كانت لهجته أسترالية، خرجت كلمة هناك من فمه غريبة. أشار بأصبعه في اتجاه القارة المتجمدة الجنوبية. صحيح المشهد رائع، أليس كذلك؟ إنني أبتسم وهو لا يبتسم، في وجه مظهر جاد. أمسح يدي ببنطلوني القصير. لا يزال جسدي يضج من أثر ذلك الاستسلام. يسوع صمت غريب. يتوقف الأسترالي برهة، كما لو أنه حائر. لا يزال ينظر إلي. من الواضح أنه يفكر فيما يقوله. بعد ذلك وبعد لحظة يجمع كلماته بحذر ويقول: هل كل شيء على ما يرام؟ ما إحساسك؟ أظل لحظة صامتا، لا أزال مبتسما، حي تماما. يزول الشك والحيرة من وجهه، وتحل ابتسامة محلهما. يؤمئ برأسه ويتابع سيره في الطريق. أما أنا فأظل واقفا هناك مستمتعا بالمشهد، منتظرا وصول رفاقي إلى القمة. كانت معكم إسراء الغول من قناة عالم أحلام إسراء.